نرحب بكم في فيديو جديد. نتمنى يلقاكم بصحة وسلامة يا رب. قبل ما نبداو صلي ونسلموا على سيدنا محمد عليه أفضل الصلوات. وصفتنا لنهار اليوم نعتبرها أنا أقوى مرافق العصائر والمشروبات لأفراحكم أو مناسباتكم ونجاح وليداتكم. إن شاء الله ربي يسمعكم أخبار مليحة وتفرحوا كامل بنجاحات أولادكم. الوصفة من الوصفات القديمة اللي كانت ديما ترافقنا في الأعياد والمناسبات. شوفوا حبيباتي اللون برك يعطيكم الخبر. شوفوا تنصرت وحدها خفيفة مثل الغيمة، ضفت لها بعض الإضافات، درت يعني نص زينته ونص خليته بلا تزيين. واهم حاجه تقطع لكم كميه لاباس بها. ما تنساوش حبيباتي اول مره تدخل للقناه يعجبها محتوى الفيديو ولا محتوى القناه ما تنساش دير النجم وبارطاج هكذا باش يوصل ويقترحوا اليوتيوب. شوفوه بزاف ناس. نسميو بسم الله ونروحوا للمقادير. كما تشوفوا هنا عندنا 4 حبات بيض بحراره المطبخ، ضفت عليهم رشه صغيره تاع الملح، ضفت عليهم كاس تاع السكر. الكاس المستعمل 240 مليلتر، استعملت الكاس المعياري. السكر الاحرش طبعا. ضفت 2 مغارف صغار نتاع لافاني وريحه البنات. نخلط الخليط نتاعي. شوفوا تقدروا ديروا بالفوي ولا بالباتور، بصح اهم حاجه ولا نصيحه انكم السكر هذاك يذوب معكم تماما، يصبح الخليط ابيض ورغوي كيما تعودوا رايحين ديروا الجينواز هكذا تحصلوا على خفه اكثر. نخلط مدة 10 دقائق ولا حتى ل7 دقائق. كي نشوف الخليط نتاعي بيض وتغير اللون نتاعو نروح نضيفوا باقي المقادير ولا باقي السوائل. قلت لكم وصفة اقتصادية وعلى بالي كامل مكوناتها متوفرة في كل بيت. اهم حاجه تقطع لكم الله يبارك خير كبير، تقطعوها هكذا ولا تقطعوها مستطيلات كيما حبيتوا. هنا شوفوا الخليط كيفاه في الاول كان وكيفاه درك تبدل اللون تاعو. انا نمس بصبعي كي نلقى السكر هذاك داب نبدا نضيف له في السوائل نفس الكيله اللي كيلت بها السكر كيلت بها الزيت. بالنسبه للزيت ديما نقول لكم ضيفوه على دفعات، يعني ديما في الكيكات نتاعكم ولا الموسكوتشو لانه هذا موسكوتشو بتزيين برك تاع صوص الشوكولا. ديما يا البنات الزيت حطوه على دفعات ما يجيكمش مدكوك، يجيكم مهوي. وكي تحلوا الموسكوتشو تاعكم تلقاو هذاك اللون الابيض عرفوا باللي الكيكات نتاعكم راهم صالحين. بغيت نضيف بالعقل كيما راكم تشوفوا ونخلط كل ما ينسجم نضيف حتى نكمل باقي الكميه اللي عندي. وبنفس الكيله بعد يا البنات دفيت شويه تاع الحليب لانه كان في الفريجيدار، يعني اذا كان على برا تحطوه وهو كيما نقولوا بحراره المطبخ. اذا جبتيوه كيما انا من الفريجيدار تدفيوه شويه تكسروا له هذيك الشوكه برك تاع البروده وتخدموا به هكذا باش تضمنوا نتيجه احسن. هذا هو الخليط اللي تحصلت عليه بعد ما ضفت الزيت. بديت نضيف في الحليب بالعقل كيما راكم تشوفوا على دفعات كيف كيما ضفت الزيت. شوفوا غير تشوفوا هذوك الرغاوي بداو يخرجوا عرفوا باللي الخليط معاكم منسجم وراحين تتحصلوا على نتيجه مليحه. درك نروحوا للنواشف. ضفت هنايا تقريبا 3 مغارف بومبي نتاع النشا رايحه نغربلهم كيما راكم تشوفوا. وهاد الكميه تاع البيض 4 حبات بيض رايحه نضيف 20 غرام تاع خميره الحلوى ما يعادل 2 اكياس نغربلوهم طبعا. وبالنسبه للفارينه رايحه نضيف 2 كيسان. الكاس قلت لكم اللي استعملت 240 مليلتر. اذا استعملتيو الكاس المعياري هذاك تاع 220 مليلتر ديروا غير 3 حبات نتاع البيض. نبقى نخلط في هذاك النشا ونروح نضيف الفارينه دات لي 2 كيسان قد. طبعا ديما حاولوا انكم تخلطوا حقا تغربلوا النواشف تاعكم. وضفت لها هذا المكون اللي زاد عطاها خفه واللي هي مغرف كبيره نتاع الخل، ولا اذا عندكم ضيفوا مغرف كبيره نتاع القارص رايحه تعطيكم خفه يعني كيما القطن الموسكوتشو تاعكم ولا للكيكات نتاعكم. ضفت الكاس الاول تاع الفارينه كيما راكم تشوفوا نخلطوا مليح ونزيدوا نضيفوا الكاس الثاني. الوقت هذا الفرن تاعي راهو يسخن، حطيته على 180 درجه. بعد ما يسخن نقص له 150 درجه نخليه يطيب لي من التحت. من بعد ما يطيب من التحت نخليه ونشعله من الفوق حتى يتوحد اللون نتاعو من الفوق. بلا ما تنساو تاني تيستيوه اذا طاب ولا ما طابش بموس ولا بعود. اذا خرجتيوه ناشف اعرفوا باللي الكيك تاعكم ولا الموسكوتشو تاعكم راهو واجد وطايب سوا. هذه هي يا البنات
بالنسبة للبلاطو يعني اللي راح نطيبوا فيه تقدروا تستعملوا 40×30 ولا 40×25. المهم استعملوا أكبر بلاطو عندكم باه تتحصلوا على نتيجة مليحة. أنا هذاك هو العلو اللي حوست عليه، يجيني كيما الكيك هكذا، ما حوستوش يجي مبلاطي كي تاكلوه كيما الحبه تاع الباتيسري، يعني تستمتعوا صح بالذوق نتاعو مع هذيك لاصوص زادت عطاتو خفه وبنه، وكي تاكلوه ما تحسوش به ناشف، تحسوا كانه مشرب. كملت الكاس تاني تاع الفارينه. الخليط نتاعي نخليه بجهه مده 10 دقائق. انا ديما الموسكوتشو تاعي ولا البسبوسه نخليها تريح ومن بعد عاد نولي نفرغها في البلاطو. جربوها يا البنات وردوا عليا بالخبر، راح تعطيكم نتيجه ولا اروع، تتخمر لكم مليح وتعطيكم نتيجه مليحه كي تفعلوا هذوك المكونات كامل مع بعضها. هذا هو القوام تاع الخليط اللي تحصلت عليه. بقيت نخلط برك هنا بالفوي. بلاطو تاعي دهنتو بالزبده، غبرتو بشويه تاع الفارينه. بعد ما ريح لي الخليط، شوفوا يا البنات هذوك النبابل ولا الفقاعات هذوك هما اللي يزيد يعطيوكم خفه للموسكوتشو تاعكم، راح يدير فرق. يعني الوقت هذاك 10 دقائق راح يدير لكم فارق في الموسكوتشو تاعكم. شوفوا هنا نحاول نعدلو برك كيما راكم تشوفوا، نخبطو خبطه ولا زوج باش يتعدل لي السطح ويجي كامل كيف بعضاه، ونروح نحطه يطيب بعد ما اسخن لي الفرن. بعد ما طاب هذا هو الوجه نتاعو، يعني طاب لي من التحت. شوفوا الله يبارك الموس يروح يجري فيه، دا المو خفيف بزاف وقطني صدقوني تقول جينواز. هنايا هاني النحيف شوفوا الله يبارك فيه يجي مهوي يتفتفت وحده خفيف ولا اروع. نحاول نقطع انا دي بتيكاريات صغار هكذا باش يعطيني كميه كبيره، خاصه اللي راح ديروا مثلا هكذا في مناسبه، راح ديروا في عرس ولا في نجاح، ولا راح يقطع لكم كميه لاباس بها بربع حبات برك تاع البيض. نروحوا درك لاصوص تاعي اللي راح نديرها. رايح ضفت كاس تقريبا وربع نتاع الحليب، الكاس اللي هز لي 220 مليلتر، وضفت عليه مغرف ونص تاع الكاكاو، خير كاكاو البني اللي يكون الذوق تاعو باهي. ضفت عليه نص مغرف كبيره نتاع المارغرين، وضفت عليه واحد 7 حتى 8 حبات، يعني نص طابلت نتاع شوكولا. استعملت شوكولا مونا ومغرف ونص، مغرف يعني بومبي، ديروها بومبي تاع نشا. وحطيت هذيك لاصوص تاعي وبقيت نخلط فيها، ما تصنيوهاش حتى تعقد بزاف، غير تلقاوها بدات تخرج لكم في شويه فقاعات، تخرجوها وتخليوها تدفى، يعني استعملوها وهي دافيه. علاه قلت لكم باه يجيكم الكيك تاعكم كانه شربتيه، يعني ما تخليوهاش حتى تبرد تماما. وهذه هي يعني باش ما نطولش عليكم الفيديو، هذه هي الطريقه تاع التغماس. تغمسوه في لاصوص هذيك. بالنسبه للحواشيه البنات انا رابيتهم في لاراب رقيقه، وضفت عليهم كميه تاع انوات كوكو ولا اي ذوق حابين نتوما. تقدروا حتى ديروها بالكونفيتير، تخفوه بالماء الزهر وديروها بالكاوكاو ولا بالحواشي، يعني يبقى التزيين لكم اختياري. تقدروا ديروها حتى بالكوفريت، عطيتكم برك اقتراحات. بصح صدقوني هكذا جات بنه ولا اروع والله يا البنات، تاكلوا الاولى ما تشبعوش من الخفه تاعها والبنه تاعها. وهذه لاصوص تاني زاد عطاتها بنه، وكيما شفتيو اصوص اقتصاديه خلاص اي وحده تقدر تجربها بلا ما تخسر شوكولا ولا مقادير بزاف. وصفه تاعي تاع نهار اليوم راهي كملت حبيباتي، ان شاء الله ما نكونش طولت عليكم بزاف في الفيديو، عطيتكم جميع الاسرار والتفاصيل في الفيديو تاع اليوم باش تروحوا تجربوها وديروا الفيل ان شاء الله لوليداتكم. يا ربي تكون هذه الحلوى فيل خير عليكم وعليا انا تاني. وهذا هو، نقول لكم ما تنساوش برك تدعموا لي الفيديو بالجيم وتبارطاجوه مع احبابكم واصحابكم. صدقوني هذه هي الحلوى اللي رايحه تحمر لكم وجوهكم احسن من الباتيسري واحسن من الحلويات الاخرين. كيما قلت لكم ما تنساوش دعم الفيديو. نقول لكم نتلاقاو في فيديو جديد مع وصفه جديده. بقاو برك اوفياء للقناه، وانا ديما راني معاكم حاضره بوصفاتي. سلام.